جوال. اهلا وسهلا، تفضل. مرحبا. اهلين عمو. والله بدي جوال لهالسنة، هو لانه خلص تاسع بفوت بالعاشر. ما شاء الله، الله يخليك. على ما شاء هيك بدي اجيب له جوال. حبيبي شو تفضل، شو بحسن نساعدك؟ iPhone 7 ماما. iPhone 7. اي iPhone 7 هذا هلا ما في منه بالسوق، هذا نازل جديد مكسر الدنيا. بس هذا سعره شوي غالي. انا شوي سعره والله يعني 750. حبيبي خلص خليه مطرحه مطرحه، بدي والله ارخص منه، ارخص ارخص. ارخص منه؟ اي ارخص. ضروري يكون iPhone هو ولا اي جهاز عادي؟ لا اي جهاز عادي. طيب في عندك هذا الجهاز كثير منيح، قريب على iPhone وهاي، بس يعني كمان كثير كثير منيح. جد سعره ان شاء الله هو عجبك؟ خلص نحن ما بنختلف على السعر. لا يعني هذا 530 راح احسب لك اياه الك طالما مع حبيبي والله بدنا ارخص ارخص. انا اللي بعطيك ارخص، ما فيها 90 دينار، هيك مع احلى صغيره وما اعطيت كثير. اهلا وسهلا. والله بدي ارخص ارخص يا حبيبي، ما عم تفهم علي، بدي ارخص منه. بدك ارخص منه، بدك ارخص، انا فهمت عليك. فيها ماما هاد بدون كاميرا. صح والله ما بدون كاميرا، ما تعالي انا فهمت عليك شو بدك. حبيبي شايفها؟ ليك الكاميرا ما احلاها، هلا اذا بصورك بتطلع بني ادم فيها. هون في اغاني، شوف سمعان، وفيه خط بتحسن ترن هلا على كل العالم. مسك حبيبي، ان شاء الله الف مبروك وتشوفيه باعلى المراتب ان شاء الله وباعلى الجامعات. بس ان شاء الله تفضلي حبيبي معي. الف مبروك، الف مبروك، تعال الف مبروك، الف مبروك على الصبح، على الصبح. الله يوفقكم عليك زمان.